مساء الخير. مجرد فكرة. الجزء الثاني. قلنا في الجزء الأول على أن أروع ما جات به أزمة هذه الجائحة هذه في العالم كامل هو أنها دفعت القيادات والمجتمعات والنخب وحتى الأفراد إلى إعادة النظر، إعادة التفكير، إعادة فحص قناعات أو اليقينيات كيف تقولوا الفلاسفة. في البدو ديال القرن الماضي، القرن العشرين، كانت النزعة ديال التخصص في المعرفة الإنسانية وفي العلوم بصفة خاصة بدات كتعمق بشكل زرع واحد النوع من الإيمان بأن لا شيء يعلو على التخصص. فبدات الناس كتمشي والدول كتدفع في البرامج ديالها التربوية في جهة تعميق التخصص لدى طالب العلم. فظهر التخصص من النهاية ديال الابتدائي والبداية ديال الثانوي بصفة خاصة وتعمق أكثر مع التعليم العالي. كانت النتيجة هي ميلاد الآلاف من العلماء في العالم المتخصصين بشكل مذهل في تخصصات أحيانا ولات أكثر من دقيقة اللي معروف اليوم. وكذا أدى مع المدة إلى شيوع التخصصات التقنية والعلمية الدقيقة، وبالتالي النظرة التجزئية للظواهر، خاصة الظواهر الإنسانية. باش نقولوا الظواهر الإنسانية كل ما يتعلق بالظاهرة السياسية والظاهرة الاقتصادية والظاهرة الثقافية والظاهرة الفنية والظاهرة الاجتماعية والظاهرة التاريخية إلى آخره. هذا أعطانا واحد الشيء ما مزيانش، ما كانش مفيد أكثر ما كان ضار من بعد، هو سيادة التكنوقراطيين بالمعنى النظري والتطبيقي المتخصصين جدا بشكل عمودي في تخصصاتهم. شنو الخطر هنا؟ الخطر هو أن المتخصص بشكل عمودي اللي ما عندوش تكوين شمولي تركيبي اللي كيخليه يذكر ديما بأنه بصدد ظواهر إنسانية، يعني بصدد ظواهر ماشي جيولوجية ولا بيولوجية ولا فيزيولوجية، وإنما بصدد ظواهر اللي فيها أبعاد وجدانية وأبعاد روحية وأبعاد أخلاقية وأبعاد إنسانية حضارية إلى آخره. خلت هاد الناس يوليو كينظروا للملفات اللي كيعالجوها، يعني الظواهر اللي كيعالجوها، وكأنهم ينظرون إلى أشياء أو إلى أرقام أو إلى كميات كيف تنقولوا في الرياضيات، أو إلى أشكال كيف تنقولوا في الهندسة في الرياضيات ماشي في الجبر. هذا كيؤدي لأنه الجانب المعاناة والجانب الوجداني والجانب الأخلاقي يصبح مهملا في القرارات والسياسات العمومية والخاصة. فظهرت مع حوالي نهاية النصف الأول من القرن الماضي ما سمي في التاريخ العلمي بالنزعة التكاملية، هي اللي عطتنا على أن والو فاش تنكونوا بصدد تكوين مهندس في التكنولوجيات المتقدمة ولا في الهندسة السدود ولا ما عرفتش شنو، لا بد من أننا نخليوه يبقى دائما واعي انطلاقا من تكوين عميق وملائم وذكي، بأن ما يشتغل عليه ليس هو الصخور أو الأودية أو المياه في حد ذاتها، ولو كان هذا الماء هو اللي خلقنا منه كل شيء حي كما يقول سبحانه وتعالى، وبالرغم من أنه بلا به ما كاينش الحياة، وبه كنسقيو وبه كناكلو وبه كنحافظوا على الثروة الحيوانية وإلى آخره إلى آخره، ولكن خص غير هذاك العالم التقني في جميع التخصصات ما عمره ما ينسى هنا بين عينيه بأنه يشتغل من أجل الإنسان ومن أجل سعادة الإنسان ومن أجل توازن الحياة الإنسانية. وهذا التوازن الحياة الإنسانية راه كيطلب واحد البعد آخر ولا غادي نخليوه للحلقة الثالثة، ماشي غير البعد الإنساني، نظام المجتمع، أخلاقياته، قيامه، وكل ما كيتعلق بروح هذا الإنسان. بل هذا الإنسان وهذا المجتمع ما كيعيشوش في الخوا، ما كيعيشوش في اللامكان، كيعيشوش في المكان بالمعنى الجامد والتقليدي للكلمة، كيعيشوا في بيئة، في إيكولوجيا، وهذه البيئة وهذه الإيكولوجيا منها خلقنا وفيها كنعيشوا وليها كنرجعوا، وعندها توازنات حتى هي اللي خاصها نحافظوا عليها. والسبب بسيط،
كلما فقدت البيئة توازنها وتناسقها وبالتالي جماليتها ووظيفيتها كلما تأثرت الحياة الإنسانية. وهذا كيقودنا جانب آخر من التكامل ديال المعرفة الإنسانية وتخصصاتها، هو جانب البيئة. غنهضروا فيه باختصار شديد أيضا على التغيرات المناخية اللي هي أكبر خطر الآن يهدد ليس حياة الإنسان بل وبقاء وتوازن الكوكب، أيضا كوكب الأرض. شكرا لاهتمامكم.